دار تشكيله لاباس بها مالغري اليوم نديروا ان موفي ريزولتا سي تما ليكيب اللي كنا حابين نشوفوها واللي دخل بها مثاليه. ولا واحد يقدر سليم واحد ما ينجم يكريتيكي ليكيب اللي دخل بها. نعطيو سليم اللي فصلنا ايضا، ولا واحد اليوم ربما ينتقد هذه التشكيله اللي دخل بها جمال بالماضي. كريم هضر لك كلش على التشكيله بالماضي ولو ننهزم. تكلم لي انت كمدرب وتقني يعني تكتيكيا كيفاش باش تحط ان سيستيم دو جو ولا اون اورغانيزاسيون تاكتيك سو التيران تشوف على امكانيات الفرديه تاع كل اللاعب باش تستافد في لو كوليكتيف، تاخذ من الانديفيدوال وتدير لو كوليكتيف تاعك اون بير دو بال ولا اون بوسيسيون دو بال سو بلون فيزيك تانيك. يعني خدا دار قديوره دار بالعمري دار ديلور اون كولون فيرتيبرال عمود فقري يعني اللي يتكل عليه كثير في هذا لو ماتش. زيد تانيك بالرحمه بالسرعه تاعو تاع سرعه التنفيذ ولا سرعه نبسطوا المشاهد نبسطوا له. وعلاش خير بالرحمه وخلى ياسين ابراهيمي في كرسي الاحتياط؟ البعض يقول لك بانه ياسين ابراهيمي عنده خبره كبيره في ادغال افريقيا، لعب العديد من المباريات مع المنتخب الوطني. هذا الوفد الجديد بالرحمه كان له بعض من ربما الدقائق مع المنتخب الوطني. ستان شو تكتيك هذايا من ابراهيمي ما راحش يزعف، ما دار تري بون ماتش في ملعب 5 جويلية حتى يكون عنده خبره ناقصه في افريقيا. لا خبره ما عندهاش يعني علاقه. ممكن بصح بالرحمه ثاني كان ماهوش لاعب اللي لعب في مستوى لا باس به تما يعني وراهو بريسك في لا ديرنيير لين اوفونسيف c'est-à-dire c'est un joueur c'est un attaquant qui attaque تما بيركوتون c'est un joueur qui بيركوتون كي غاردي لا بال يعرف واش يدير بها. يعني هنايا واش لاحظنا هنايا على لي دو ريكوبيراتور سي دي روليور بن ناصر وقديوره. كي يكون عندنا الكره كي نستحوذ الكره راح بن ناصر يشارك في الهجوم، يشارك في الاوفونسيف يبقى بلونجي ويقعد قديوره ديفونسيف. ممكن نقعدوا نقولوا 4-1-5 نقدروا نقولوها 4-1 ولكن اون بير دو بال نعاودوا نقولوا بدو ريكوبيراتور و3 ميليو اوفونسيف بلوتو كي يولوا بخمسه في وسط الميدان. وفريق زيمبابوي يستحوذ مليح الكره خاصه في الملعب تاعو. يعني احنا كي نقولوا بخمسه في وسط الميدان ممكن فغولي اندفاع عنده ليسبري ديفونسيف هذاك تاعو لو ريبلي ديفونسيف يستعملوه. بالنصر ايضا قديوره ايضا. يعني عندنا تشكيله مكتمله يعني ممكن اليوم وبالرحمه ما راح نديروا ان بلوك با. الفريق تاعنا ماشي متعود يدير ان بلوك با ويحمل كل الهجومات تاع الفريق الخصم. اليوم راح يكون ان بلوك ميديون في وسط الميدان وفترات تاع لو بريسينغ ماهوش اشاك فوا نديروا لو بريسينغ. ممكن فترات في منطقه وين تسمح لنا نديروا الضغط لا زون دو بريس. يعني ايتودي في لونطريمون داروها من في لا فيديو هاو وين لازم نبعثوا الفريق وين يستحوذ الكره ونضغطوا عليه. يعني الفريق اليوم ممكن بهذه التشكيله راح ممكن نفوزوا. كريم تحدثنا على نقطة اللي خاصة بإبراهيمي. أنا لما شفت الآن بأنه إبراهيمي لعب 55 مباراة مع المنتخب الوطني، بالرحمة لعب فقط 5 مباريات. أنت كلاعب دولي وتنقلت لأدغال إفريقيا، احنا قلنا بأنه دائما الخبرة تلعب دور في مثل هذه المباريات. لما تلعب أنت في زيمبابوي ولا في نيجيريا ولا في كوت ديفوار ولا في أي منتخب من المنتخبات الإفريقية القوية واللي عندهم لاعبين يمتازون ب الاندفاع البدني، يعني توافق انت 100% اليوم جمال بالماضي في اختيار بن رحمه ايضا كما قال سليم بدلا من ابراهيمي؟ سي فري ما يخفالكش باللي عندنا واحد 4 ولا 5 جور ملي لعبنا الماتش علي الخميس الماضي اكيد. بالك العيا لا فاتيك فاكتور فاتيك وما يخفالكش ثاني وين ابراهيمي وبن رحمه عندهم لي مام اللي تسمى تكنيكمون تحط ابراهيمي ولا بالرحمه تكنيكمون يسون تري فور فهمتني.
تنجم يلعب براهيمي، ينجم يلعب بالرحمه. هذا هو الفوتبول، سي لا كونكورونس، سي ما على بالش بالك في لونطرينمون شاف بالماضي، على بالك باللي سليم راهو كوتش، راهو اونترينور، وينجم في لونطرينمون يبان لك جوار خير على جوار، ينجم يبان لك لا فريشور فيزيك. بالك براهيمي راهو في لا فريشور فيزيك ما راهوش مليح ولا خير منه بالرحمه. هذه لا كونكورونس. حنا عندنا اون ايكيب، ما عندناش ان سيل جوار ولا دو، عندنا تنجم تقول دو زيكيب. ما تنساش باللي حتى الباك احتياط تاعنا هو منتخب. عندنا الله يبارك، عندنا دي جوار اللي تحطوا يلعب، ميم اريير غوش تحطوا في الميليو تيران ينجم يلعب لك. عندنا في لاكوب دافريك شفنا تشكيله، ودوكا في لي زيليميناتوار انا نشوفوا تشكيله واحده اخرى تنجم. عندنا دو زيكيب ناسيونال. لا وي تعتمد على تحت علم وطني. بيان سور حنا فريق، ما راناش لاعب واحد ولا اثنين، حنا فريق وطني اللي تسمى اللي تكونفوكيه ينجم يجيب ان بلوس. اليوم نشوفوا بالرحمه يتميز تكنيكمون اللي طري فور، ينجم يدير لك لا ديفيرونس على نيمبورت كيل مومون. يلعب في البطوله الانجليزيه، سي ان طري بون جوار، ينجم يعوض براهيمي نورمال، ما يكون حتى بروبليم. وبراهيمي بالك نجمو نسحقوه في لا دوزيام ميطون، ما تنجمش تعرف باسكو ينجم يدير لا ديفيرونس. عنده كي انديفيديالمون اللي طري بون، ينجم يدير لا ديفيرونس ا نيمبورت كيل مومون. فهمتني؟ لا دخل بتشكيله كيما نقولوا مليحه. الفرق بين بالرحمه وابراهيمي، ابراهيمي يليق بزاف في لو بلوك او، سعدير بلوك او وين الخصم يقعد في المنطقه تاعو، لازم نلقاو ثغرات ولي بون باس في لي زانترفال. ابراهيمي عنده هذه، ولكن بالرحمه الفرق بينه وبين بالرحمه ممكن الهجومات تاع اليوم تاعنا ما راح تكون افيك ان بلوك او، راح ميديون كاين مسافه طويله، وهذيك المسافه طويله يليق فيها بالرحمه. باسكو بالرحمه هذا عنده السرعه دريبل دو لوان، وعنده السرعه هذيك ولو ان كونتر ان. ابراهيمي سيرت عنده ان كونتر ان، مي شويه في لا ديستونس عنده بريسك، ما نقولوش ستاتيك، مي بريسك في هذيك المنطقه صغيره. ولكن بالرحمه عنده لا ديستونس، فيتيس دو ديستونس، ستادير حنا بيسك نديرو ميديون نهبطوا شويه، ماشي كيما في 5 جويليه. دونك كي ابري لا ريكوبيراسيون دو لا بال بالرحمه يليق بارابور لابراهيمي. وانت تدفعني لي باش نسالك واحد السؤال يا سليم. اسمح لي الاخ عمر، لو نحطوا ابراهيمي يستحوذ الكره كثير فرديا، يحب يفو غاردي لا بال. انت كي تعطي له اون بال tu لا ريكوبير في لا زون تاعك وتعطيها له، راح يدير ان كونترول، يفا فوار، يحوس يدريبلي، دونك يبوسي البلوك تاعنا باش يطلع لو طون اللي يغاردي البالون ابراهيمي او طلع البلوك. دونك هما تساعد الفريق الخصم. لو كان نضيعوا الكره فريق الخصم يروح يلقى لي سباس دير لو دو تاع لي زادفيرسير. لازم تكون سرعه في تمرير الكره. حنايا بالرحمه الا عطيت له يروح فير لي بوت، تما البلوك او طالع او ميفيون، تما نطلع اون كات بيرت اني نعس روحي. تما لو ريبلاسمون ديفونسيف تاعنا يكون رابيدمون بارابور لابراهيمي. ابراهيمي الا ضيع كره او قعد عنده يبوسينا نطلعوا البلوك، بصح الا ضيعها الخصم او راح. تما هنايا سي ايتوديي، اما كسوا بالماضي ولا ستاف تاعو يزون ايتوديي لا ديفيرونس بين بالرحمه وابراهيمي في ملعب زيمبابوي. كريم والاكستيريور شيخ سليم بالك يشاطرني الراي، على الاكستيريور ما يطيحولكش بزاف دي زوكازيون تاع لي زوكازيون دو بيت. فهمتني؟ توجور طيح لك تما اكسيون نوت، طيح لك وحده ولا زوج، لازم ما يطيحولكش. فوالا لازم تستغل هاد لي زوكازيون هادوما، باسكو على الاكستيريور توجور جوار في راسو يقول لك انا نلعب على الاكستيريور ولازم اليوم نتكاليفيا، ولا بريسيون تاع الشعب. ما يخفالكش باللي اليوم نلعبوا افيك ان بيبليك. اليوم هنا افريقيا كما يقولوا. لا اليوم باش نوضحوا الصوره مشاهد كريم راح يكون غايب الجمهور، غايب لأن